بقى كل اللي فيها اجانب وافارقه، واحنا في وقت بنتكلم فيه على الافروسنتريك وكده، وده اللي بيتعرض عندنا موجود في الاوتيلات عندنا. بصراحه حاجه تفرح القلب وتشرح القلب. نرجع تاني لحبايبنا البركة، السادة الضيوف البركة اللي موجودين عندنا، ونرجع للزلزال. فنلاقي ان في واحد فلسطيني الحقيقة لم يكتسب او ما عندوش، يعني ربنا ما اداهوش القبول ده من وجهة نظري. ممكن تكون انتوا شايفين في القبول. لما حصل الزلزال منزل فيديو بقى بيضحك وبيقول ايه الغزاويه عايشين في ده. طبعا ده اللي قالوا كتير، زي قالوا عبد الله رشدي. الحقيقه مش عارفه، احنا لو عطسنا يقول لك والله الغزاويه كلهم بيعطسوا في غزه. لو حصل انفجار في حته اللي بيحصل في غزه كله، هو احنا اللي عملنا كده يا ابني؟ هو احنا اللي رحنا عملنا طوفان الاقصى؟ هو احنا اللي استخبينا في الانفاق وسيبنا الناس تتضرب فوق؟ هو احنا سبب اباده غزه؟ هو ليه حضراتكم دايما مش شايلين هم دول الجوار؟ هو احنا سبب في اي حاجه من دي؟ فنلاقي ان هذا الفلسطيني طالع يقول يعمل لك فيديو بقى ايه اللي هو ده اللي عايشينه المصريين خايفين من زلزال، المصريين مش عارفه ايه. هو انت شايف دمك خفيف؟ اكيش احنا الغزاوة صار زلزال صغار بيحكوا بدنا نروح على مواصل اسكندريه. قلبي مع الضحك الله. واللي ساف خديجه بتروح على نيجيريا. وسبحان الله نفس الفلسطيني في زفة عربيات في مصر. طبعا شايفين عمالين بقى يعملوا بقى اللي بيأمركوا في الشوارع. هو الحاجات دي مش ممنوعة، وفي ناس الداخلية قبضت عليهم بسبب موضوع زي ده برضو. طب الفلسطينيين اللي في التجمع اللي كانوا بقى بيحتفلوا بحبيبهم اللي واخد على الضرب في غزة، اللي كان بيتريق على المصريين ساعة الزلزال، عمالين بقى يحتفلوا ويلفوا بالعربيات والكلام ده كله. وطبعا أهم حاجة نلبس الشال، نشغل أغنية فلسطيني، انا اصلي فلسطيني، ولا انا دمي فلسطيني، انا مش والنعم مني، ونرقص الدبكه كده. بقيت انت صاحب القضيه. يا سبحان الله، هو مش انتوا واخدين على كده؟ ولو كان المصري، لما كان المصري تيجوا تقولوا ايه هم المصريين ازاي مش مقاطعين؟ هم المصريين ازاي قادرين يعيشوا حياتهم؟ هم المصري اتجوع غزه وجارتها مصر؟ ناسيين الكلام ده كله. وناسيين لما طلع الحية خليل الحية وطلع قالك ايه يعني ما العربيات تخش وتتضرب، ايه المشكلة تبقى عملتوا اللي عليكم؟ جو المزايدة الرخيصة باسم القضية ده دلعت الكوكب اللي بقى عايش على حس القضية وعلى حس الشهداء وعلى حس دمار غزة. النهاردة انتوا بتبتزونا. حتى اي حد عايز ياخد اللقطة وياخد الشو كده يطلع يقولك القضية قضية العرب. ايه يا جماعة؟ ايه يا جماعه؟ رخص قوي الكلام ده والله. ما بقى لا بياكل ولا بيبيع ولا بيشتري. اللي بيستفيد منه بس بتوع الشال والقضيه والدبكه، زي برضو بنات غزه او اللي فتحوا دلوقتي براند وهنا وهنا وحملوا واتجوزوا وده وده. اول ما دخلوا كانوا مستغربين ازاي الناس مش مقاطعه. سبحان الله. وبعد كده انتوا تخشوا وتعيشوا حياتكم وتعملوا حفلات وتأمركوا في الشوارع والصواريخ والشماريخ والحاجات دي. هي كل ده مش ممنوع؟ يعني لو النهارده واحد مصري كميه الشماريخ والصواريخ اللي ولعه في الشارع دي، هو ده مش ممنوع يا فندم؟ مش ممنوع؟ ولا هو عشان دلوعه الكوكب اللي هو الفدائي البطل اللي دخل مصر يعني وبيتريق على ان المصريين عملوا؟ هو انا ما شفتش مصريين في الشوارع على فكره، يعني ما شفتش الدنيا زي زلزال 92 ما لطمناش على وشنا. يعني مش عارفه انتوا بتتكلموا على ايه. ويجي برضو واحد تاني سوداني يقول لك الزلزال بسبب اللاجئين. سبحان من ابدعك يا راجل، سبحان من ابدعك والله. زلزال قوي يضرب مصر قوته ما بين 5.2 إلى 5.5، ومركز الزلزال تم رصده في شمال السويس على عمق 10 كيلومتر، والحمد لله جت سليمة، ما في ضحايا بشرية ولا منشآت اتهدمت. بس الغريب في الموضوع إن الفترة هذه ما بين 2025 2026 إنه مصر تعرض لكذا زلزال. مصر صارت تشهد نشاط زلزالي متفاوت، وهذا إن دل على شيء يا أخوان المصريين يدل إنه ربنا قاعد يعطيكم إنذارات. يا شعب المصري لقد أوضعتم في الفتن ومراقد الظلام وسلمتم سنن الغي، وكأن ربنا سبحانه وتعالى يقول لكم وقف الفتن اللي قاعد تسووها بين الشعوب، ولا تحرضوا بين الشعوب، ولا تبهدلوا الناس اللي عندكم يا اللاجئين الفقراء المساكين مثل السودانيين والسوريين. والتعالي والتكبر بيعمل مصيركم زي مصير قارون اللي كان عندكم. وانا برأيي بأقل من شهرين حياتي زلزال جدا قوي، لأنه الجغرافيا تقول كذا. فتوبوا لله يا أخوان المصريين وأصلحوا، ووقفوا عنكم الكذب والفتن واستعبادكم للاجئين المساكين وضرب المسكين وأكل مال اليتيم. الله يعين الأوطان العربية كلها. بضاعتكم رخيصة وانتوا ارخص. اي حد بيتاجر بالقضيه الفلسطينيه ولا يطلع يقول لك الوجدان والقضيه رخيص. رخيص الموضوع بقى رخيص.
اهل البيت اولى، المصريين اولى، الطالب المصري اولى، الساكن المصري اولى، المواطن المصري اولى. مفيش حد من دول استحمل حاجة خالص. انتوا ليه بتبيعوا وبتشتروا فينا باسامي واهية وقضايا واهية؟ وكما لو كانت القضية الفلسطينية قضية المصريين بس. فين الباقي يا فندم؟ فين المساعدات يا فندم؟ كل يوم في عزة غزة العزة وقافلة داخلة ومساعدات داخلة وجرحى طالعة وجرحى بيتعالجوا ومستشفيات ودعم في الجامعات والازهر. فين باقي المسلمين والعرب؟ يعني نحب نسمع بس، يعني عشان ما نقولش ان المصريين بس لوحدهم، عشان نجيب سيرتكم معانا. فين اللي كانوا بيقولوا باش نحرر القدس افتحوا يا مصريين باش انتوا فين؟ باش وخلاص. فين اللي كان بيقول هنعمل مستشفيات وهنعمل انتوا فين؟ انتوا فين؟ هو انتوا اخركم لت وعجن وخلاص والمصري عمال يشرب ويلبس؟ بجد والله العظيم المصريين تعبوا، والله والله والله. يعني اقول لكم قد ايه الموضوع بقى رخيص قوي، رخيص قوي. فكرة المتاجرة دي بقت رخيصة ومستفزة. انتوا مالكوش حاجة عندنا. عاملوهم بالإنسانية، بيتعالجوا، بنساعدهم، لكن مش على حسابنا بقى، مش على حسابنا. يعني كل اللي حصل عشان البيع الزفة والعربيات واللي بيجري يمين واللي بيجري شمال لو مصر عملوا. طب ما كانت الداخلية اتدخلت، ما كانت الداخلية قالت له انت بتعمل ايه، ما كانت جابوا ونور على صفحة الداخلية. طب ما الفيديوهات دي نازلة على صفحة الداخلية. يعني خير، اللهم اجعله خير، دلوعة الكوكب حبيب ماما. كفاية رخص والإعلام، كفاية استفزاز، لأن المواطن المصري بجد والله تعب بجد على مختلف الطبقات وعلى مختلف المستويات وعلى مستويات الدخل. كله تعب والله، كلنا تعبنا. احنا بقى شغالين عشان ندفع فواتير ونعرف نعلم العيال وكل واحد، يعني ده أقصى، يعني ان احنا نوفي طلبات. مبقاش عندنا أمل او قدرة ان احنا نفكر بكرة ممكن نساعد ولادنا بايه. واحنا الحقيقة جيل ولادنا بقى جيل محتاج اللي يساعده. يعني صحيح ابني ابنك وما تبنيش لابنك، بس الدنيا صعبة قوي. يعني شاب النهاردة يقدر يجيب شقة ايجار، مش عايزين تمليك والله، شقة ايجار، يقدر النهاردة يوفر مبلغ يقدر يتجوز. مين هيقدر كده؟ لكن البهوات اللي موجودين اللي اهاليهم بيبعتوا لهم من بره، اللي عايشين على المعونات والمساعدات اللي المفوضيه هنا، ولا سيبك من المفوضيه جعانه اصلا، اللي هنا بيساعد واللي هنا بيساعد واللي بيبعت من بره، فاقدي الهويه والوطن. لما هم عايزين ايه غير وطن؟ عايزين ايه غير بلد يسرحوا فيها؟ الحقيقه بمناسبه البلد اللي يسرحوا فيها، الأستاذة سوريا الطويبي الليبية، والله أنت نموذج للست، أنت ست محترمة، أنت ست جميلة، أنا بحبك. أستاذة سوريا كانت في وقفة قدام السفارة الفلسطينية في ليبيا، وكانت بتتكلم على طبعا رفضهم للتهجير وكانت بتتكلم على حقوق الليبيين في ليبيا. طرابلس نؤكد نحن في رحم شطاء طرابلس على تأييدنا للقضية الفلسطينية وحق العودة الفلسطينيين لأراضيهم وبيوتهم. ومن هنا فإننا نؤكد على الآتي: نرفض رفضا باتا عملية تهجير الفلسطينيين من أراضيهم إلى ليبيا تحت أي مبرر لعقود العمل أو جلب الطلبة لإتمام الدراسة في ليبيا، إذ يمكنهم الدراسة عن بعد لدى جميع الجامعات الدولية. كما نطالب السفارة الفلسطينية في طرابلس والقنصلية في بنغازي والسلطات الفلسطينية بالتوقف عن القيام بدور الوساطة وإحراج الحكومات الليبية، بالمطالبة بحقوق للفلسطينيين في ليبيا بما يساوي حقوق الليبيين. ثانيا، نعتبر الاستمرار في جلب الفلسطينيين تحت أي اتفاقية أو دراسة أو أي مبرر هو تصفية القضية الفلسطينية ونسف بحق العودة والتمسك بقيام الدولة، بل نعتبره خيانة للقضية الفلسطينية. ثالثا، نرفض أي مخطط لاعتبار ليبيا وطن بديل، كما نعتبر عملية تعيين فلسطينيين في المؤسسات الليبية هي عملية تغيير التركيبة السكانية الليبية وخيانة للشعب الليبي. ونطالب الجهات العامة بتطبيق حكم المحكمة بإيقاف تنفيذ قرار 49 لسنة 90 بمساواة الليبيين بالأجانب، لأننا نعتبره توطينا صريحا واستغلال للثروات الليبية والإطلاق على شعوب لا نتحمل مسؤوليتها بموجب قرار جامعة الدول العربية. وننبه على أن كل من جاء ليبيا في هذه الفترات غصبا عن إرادة الشعب الليبي هو معادي للشعب الليبي، وسوف يتم ترحيله وإعادة ترحيله حين قيام الدولة. وعلى فكرة اللي قال لي الموضوع ده بداية طوفان الأقصى، أيام ما راح لهم أكفان ودعوا على الناس وبعتوا لنا أكفان، مع إن هم اللي كانوا طالبينها. الهلال الأحمر الفلسطيني كان طالبوا إن هم عايزين أكفان للشهداء والحاجات دي، وبعد كده شتموا ودعوا على العرب ودعوا على المصريين ودعوا على كل اللي بعته لهم. وقتها كان في بعض الأصدقاء السعوديين قالوا لي بكرة تشوفوا
بكرة تفهموا احنا ليه قلنا فلسطين مش قضيتي. والحقيقة احنا شفنا وعرفنا وطلعوا عندهم حق، ده حقيقي والله. فالنهاردة هذه القضية والمتاجرة بهذه القضية، الموضوع ما بقاش مقبول من أي حد. فكفاية ابتزاز. وأيها المسؤول أو الصحفي أو الإعلامي أو أي حد هتبروز لنا كده القضية الفلسطينية قضيتي وعلى القدس رايحين شهداء بالملايين والقصة الحمضانة دي، ما بقيناش نشتريها، ما بقيناش نشتريها. احنا عايزين مصلحتنا. وضحت؟ المهم واخر حاجه كده، انا اسفه اذا كنت طولت على حضرتك، وساعات لما بيكون الموضوع طويل فبنقسمه على جزئين عشان انا ما بحبش اطول على حضرتك. ولكن خليني اقول لحضراتكم ان من كام يوم كنا بنتكلم على البودكاست اللي بيتكلم على الكميته، وكانوا جايبين الاستاذ عنتر اللي بيقول لك في فرق بين القوميه وفرق بين الوطنيه، وان الكميته هدفهم الفتنه وتقسيم المجتمع المصري. ووريت حضراتكم اللي قاعد يصول ويجول ويتكلم على المسيحيين والبجاحه بتاعت المسيحيين اللي موجودين في بحري واحنا في المنيا ظابطينهم، شفتوا الكلام ده كله. المهم برضو الاستاذ عنتر ده طلع واحد يكلمه، وهذا الشخص مسيحي، وجي يكلمه عن المواطنه. يعني انت النهارده بتتكلم على ان المسلم للمسلم، وده كلام الاستاذ عنتر المؤرخ العظيم. طلع قال له يعني انت ما انت كده ضربت لي المبدأ بتاع المواطنة في مقتل. فين المسيحيين في الموضوع؟ انا مسيحي وبقول لك المسلم المصري اقرب لي من المسيحي اللي من بره. وده اللي احنا كنا بنقوله، ان المصري والمسلم في مصر احنا كيان واحد، احنا واحد. فانت كمصري اقرب لي من اي حد. مسلمين مع بعض ومسيحيين مع بعض، بنخدم بعض بنساعد بعض، بس في الاول وفي الاخر مصريين، ما بنفرقش. فحضراتكم لما طلع الاخ المسيحي طلع قال له الكلام ده كله، وقال له المواطنه وما المواطنه. المهم الاستاذ عنتر بتاع قال الرسول وقال الله وقال الرسول كعاده الكثير، مش هنقول الكل وما نجمعش كل المشايخ والتعميم جهل وكل الكلام العظيم ده. فالاستاذ عنتر لما التاني قال له انت عشريناتي يعني فانا استفيد منك ايه، فراح قايل له يا ابن اللي واللي تتعلم مني. وده لما تتزنق وتبقى ضعيفه الحجه وجاهل فتطلع تقول الكلام ده، او تطلع يكون ردك في الاخر شتيمه. وانا بعتذر طبعا عن الالفاظ اللي حضراتكم هتسمعوها. تعارض القوميه المصريه مع الكميتيه والكميتيه مع الاسلام. اتعارض ليه؟ لان انا المسلم للمسلم كالبنيان، لا فرق بين عربين ولا عجمين الا بالتقوى. انا عندي النصوص الشرعيه بتقول ان المسلمين تمام يقفوا جنب اخواتهم المسلمين، ما يحددوش المسلم اللي عندي والمسلم اللي بعيد. انت قلت رقم واحد المسلم للمسلم كالبنيان، حلو قوي. يعني انت بالنسبه لك كده المقوله او الكلام اللي كان بيقول ان المسلم الماليزي اقرب لي من المسيحي المصري، اذا انت نسفت فكره المواطنه، صح؟ قول لي صح، قول لي صح، رد. انت ما بتعترفش بالمواطنه كده يا بيه، صح ولا مش صح؟ رد عليا. كتمت المايك ليه؟ يعني انت بتقول لي يا ابو 20 سنه ثواني حسام ايوه عشان اكبر منك هتعلم منك ازاي؟ هتعلم منك هو ده مش عيب يا استاذ؟ علم ميتين امك يا ابن الشباب. وانا اعلم. العنف هيقابل بالعنف يؤدي في الاخر لزي الدول اللي حصل فيها حروب اهليه، والحروب الاهليه ما بتتحلش في الاخر غير بالتقسيم. بالنسبه للعنف اللي بيقابل بالعنف، في مجموعه كبيره جدا من الفيديوهات هبقى انزلها لك ليك وانت بتحرض على العنف. اما لو على التقسيم انا عايزك تسمع نفسك وانت عايز تقطع سيوه والواحات وتقسمهم مش عارف على اللاجئين. اتفضل. طيب انا عندي محافظات هي مأهولة بيبقى فترة صغيرة في السنة، منها مرسى مطروح مثلا، الوادي الجديد وهكذا. المحافظات دي عندها مشكلة ايد عاملة على فكرة. يعني انا لو جيت قلت لحضرتك الوادي الجديد المشاريع اللي بتتعمل للاستصلاح هناك، الشعب المصري لا يحبذ ان يذهب الى هناك بسبب ان المسافة بعيدة والمكان لسه ما اتجهزش وهكذا. في المقابل انا جاي لي شعب عنده خبرة زراعية. المهم والمفيد في الموضوع ان هي دي الاشكال وهي دي العقليات وهي دي الناس اللي بتتكلم عن المصريين القوميين او الكميته او اي عفريت اللي هم عايزين يسموه مش فارق. احنا في الاول في الاخر مصريين تحت اي مسمى. هم دول تتزنق يشتمك، تزنقه يشتمك على طول. طب المسيحيين، طب مين النهارده اللي بيدعو للفتنه؟ مين اللي بيدعو للفتنه؟ الكميته او القوميين اللي بيقولوا نوبي مصري صعيدي بحراوي ايا ما يكون فاحنا مصريين، مسلم مسيحي فاحنا مصريين، ولا البيه اللي طالع يقول لك يعني المسلم للمسلم؟ طبعا المسلم للمسلم وكل حاجه، بس احنا مصريين وربنا وصانا على اهلنا واخواتنا، ودول اهلنا واخواتنا، المواطنه، القانون، اي حاجه خير، ارض الله، حفنة التراب عفن، فكر ابناء البنا القذر.
ايه هتأخونوها تاني؟ هنقضيها كده كتير. فأرجو حضراتكم ان يعني الناس اللي بيتكلموا على الكيميت والقومية المصرية والمصريين والكلام ده كله ارتقوا شوية، حاولوا تتعلموا اكتر من كده، لان الحقيقة كل الحجج بتاعتكم او كل السرديات العظيمة بتاعتكم ولا تسوى، ولا حتى يقتنع بيها عيل صغير. فلو عايز تعمل بودكاست او تجيب حد تستضيفه او كده، يعني ارتقي شويه بمستواك. يعني لما واحد النهارده يجي يقسم المجتمع المصري لمسلم ومسيحي وبعد كده يجي يتكلم على الفتنه، لا نقول له ده عندها، يعني ما ينفعش، خلاص الموضوع ده فاشل. المهم ربنا يزيح الغمة ويزيح الكرب. يعني حتى الزلزال بقى بيتريقوا عليه. واحد سوداني طالع يقول لك الزلزال ده بسبب اللاجئين عشان المصريين بيتعاملوا وحش مع اللاجئين. اوه البركة احنا رفصنا البركة برجلينا فحصل الزلزال. قوم بوس البركة، لو ليك جار بركة قوم سلم عليه وخده بالحضن عشان الزلزال ما يحصلش تاني. حقيقة اكتر حقبة زمنية عبثية الواحد عايش فيها، إن كان من إعلاميين ولا مسؤولين ولا من بني آدمين ولا من أي حاجة، والواحد مش قادر يلاحق على كمية العبث اللي بيحصل. يعني مثلا الموضوع بتاع البصارة الفلسطينية العظيم ده، فتلاقي مصري كاتب تعليق يقول لك ايه يا عم البصارة فلسطينية، ايه المشكلة حبايبنا، والقاهرة لو قالوا عليها فلسطينية تبقى فلسطينية، ده احنا رحنا فداهم. يعني سلم يا حبيبي، ليه بيدفع لك مصروف بيتك، بيصرف على أهلك؟ يعني طب لو قال لك اتجوز خالتك، المدام عجباني، ما كل حاجة فداهم، بيتك عاجبني، ايه المشكلة؟ كفاية تدني وانبطاح، كفاية تدني وانبطاح، أرجوكوا لأن الموضوع عمال يوسع منكم أول درجة. يعني واصل لمرحلة يعني مش محترمة، ما فيهاش حتى أن أنت تبقى بني آدم محترم. ولكن ما علينا، أنا بعتذر لو طولت على حضراتكم، ولكن خلينا نقولها زي ما بنقولها دايما، ربنا يحفظ مصر وجيشها ويحفظكم ويسعدكم جميعا يا رب. أرضي وأنا حر فيها، ولا تلومن إلا أنفسكم